البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وصحتكم بخير. اليوم راح نديرو un entremets بزاف هايلة بالكراميل، ان شاء الله تعجبكم. نروحوا للمقادير نشوفوهم كيف كيف. مقادير تاع la mousse au chocolat تاعنا كيما راكم تشوفوا هنا شونتيي، يعني مازال ما نحيتهاش من le sachet، راهي جديدة. هنا كاس حليب بارد بالبزاف، لازم ديروه في ال congélateur. مغرفه كبيرة تاع نوتيلا، اللي ما عندهاش تقدر تستغنى عليها. هنا عندنا كراميل اللي هو ملمع الحلويات، انا جبتو caramel bien sûr. وهنا كاس تاع كريمة سائله بالطوش ولا ظهير كيما حبيتو. وهنا 150 grammes de chocolat. وهنا الشربات اللي درت فيها 500 مليلتر ماء مع 250 غرام سكر. بالنسبة للبسكوي، ولوا القناة les tranches تاع ال pâtisserie، تلقاو le biscuit اللي درناه ensemble. هنا عندنا le carré، درت le carré تاع un cerceau carré، و bien sûr هذه يعني نقولوا لها un entremets. Voilà، عندنا هنا la poche à douille اللي نخدموا بها، la spatule، le batteur bien sûr. هنا واش راح نديرو؟ ناخذ كاس حليب تاعنا اللي هو بارد بالبزاف. يعني الا عندي une astuce، يعني باينة تعرفوها كامل، الا شفتوا الحليب تاعكم، parce que رانا في زمان سخانه، الا نحيتوه ولقيتوه سخن تمتم ديروا les glaçons تمتم، راح يبرد لكم. Voilà، هنا ناخدو كاس تاع شونتيي تاعنا، نديرو tant pour tant، كلش كلش على جهه، يعني غير ال chocolat non ما نديروهاش، نديروها من بعد. هي bien sûr نوتيلا وشوكولا نديروها من بعد. هنا درتها bain-marie، خليتها تبرد. La chocolat لازم ديروها باردة. Voilà، انا نضرب très bien هاد الخليط كما كنتو تشوفوا حتى يعني تطلع ال double de volume. Voilà البنات، la mousse تاعنا كيما كنتو تشوفوا شدت روحها. D'ailleurs même كي نديرو هكذا تشد روحها. هنا تعرفوا بلي la mousse elle est très bien، elle est légère، هايلة بالبزاف. دوكا حنا ما علينا غير نديرو النوتيلا. على بالكم بلي كي تطاير، كلشي يطاير كي ديروا شونتيي ولا ما تخلي حيوط ما تخلي. Voilà، donc روحوا بالعقل، sinon ديروا في le pétrin عادي، تقدروا ديروا في le pétrin. Voilà، انا ندير كاع la chocolat اللي قلت لكم، 150 grammes de chocolat. Voilà، ونزيدو نخلطو. Voilà، نخلطو ونروحو بالعقل. نتوما ديروا à petit volume. Voilà البنات، تحصلنا على la mousse تاعنا au chocolat، جات بزاف légère. نوريكم القوام. Voilà، هاي لك la mousse au chocolat تاعنا. دوكا حنا هاد la mousse au chocolat نزيدو نخلطوها une fois. Voilà، بعد ما خلطنا لها كاع la chocolat، تقدروا تزيدوا تحطوها في ال congélateur، parce que على بالكم الصيف يحب ال congélateur، surtout كي ديروا entremets ولا une génoise، donc لازم ال congélateur تاعكم يفرغ باش تخدموا، باش تقدروا تحطوا la mousse تاعكم تزيد تبرد encore plus. Voilà، donc la mousse راهي de côté، رانا درناها. دوكا نروحو نديرو le dressage تاعنا تاع l'entremets. البنات، هنا درت papier film كيما راكم تشوفوا، غلقت عليها كاع le cerceau من التحت، parce que دوكا راح نخدم. شوفوا كيفاش راح ندير. راح ندير هنا كاع la mousse تاعي، نحطها كاع من تحت باش يعني تلصق ناخدو هكذا une poche jetable باش تعاونكم. Voilà، ناخدو la spatule تاعنا وهنا نيتاليو كيما كنتو تشوفوا. سيو لصقوا شوية في الجوانب هكذا. Bon، انا هاد la spatule ما عاونتنيش، donc نخدم ب une cuillère عادية. Voilà، كيما راكم تشوفوا نخدم une cuillère. Voilà، يعني هي تتعاون plus.. Parce que la spatule تاعي كبيرة. Voilà، سيو ديرو هنا شوية في الجوانب هكذايا. Voilà، ما يهمكمش يعني la façon de mettre يعني la mousse au chocolat، parce que عادي، يعني راح نديرو le biscuit. Voilà، donc هنا واش راح نديرو؟ ناخدو un biscuit، on va le mettre هكذا. Bien sûr لتحت toujours يجي لتحت، والفوق اللي يكون هكا blanc يجي من الفوق، يعني الطايب اللي يجي من التحت و le blanc هذا يجي من الفوق. Voilà، donc احنا راح نديرو الشربات هكذا، نعمرو bien الشربات، يعني كيما نعرفو la génoise، tout ça، les entremets، les tranches de pâtisserie، كاع يحبوا التشرب très bien، يتحبوا يتشربوا très bien. Donc هنا بعد ما درنا الشربات نزيدو نديرو la mousse au chocolat. Voilà، بعد ما شربنا très bien le biscuit كيما كنتو تشوفوا، دوكا راح نديرو l'autre، la mousse au chocolat. ما يهمكمش نتوما ديروا la mousse تاعكم aléatoire هكذا، ومن بعد تبداو تيطاليو. Voilà، دوكا هنا ناخدو toujours la cuillère تاعنا ونيطاليو، on essaye برك d'étaler مليح هكذا، نيطاليو مليح باش يجينا niveau. نتوما دوكا هنايا كيما حبيتو ديروا les bananes ولا ديروا الجوز، اللوز، يعني واش عندكم مكسرات تقدروا ديروهم في الوسط. انا non، حبيت ندير simple. Voilà، هكذا encore نزيدو نكملو les biscuits الاخرين اللي قعدوا لنا، ومن بعد نشوفوا يعني ال biscuit final، يعني البسكوي الاخراني نشوفوه ensemble. Voilà البنات، هاني كملت الطبقة الاخيرة ودرت لها الشربات. نزيد نكمل ندير لها كامل الشربات. جاتني سوا سوا 500 مليلتر ماء مع 250 غرام سكر، جاتني سوا سوا. دوكا واش راح نديرو؟ نديرو la mousse هكذا من الفوق. نكملوا الطبقة الاخرى. الطبقة الاخرى ما ديروهاش بزاف، يعني ما ديروهاش غليظه، ما ديروهاش خشينه. Parce que علاه؟ Parce que حنايا هادي ما تهمناش، parce que هي هادي راح نديروها القاعده، فهمتوني؟ صحنا الفوق. Voilà، دوكا الا لقيتو difficulté باش تاليسيو، نتوما ديروا شوية ما في la spatule تاعكم وبداو تليسيو باش تساعدكم تجيكم lisse. هي تاخد وقت بصح يعني مع الاخر تجيكم شابه. نحي les côtés هكذا. Voilà، هذا ما كان. دوك انا نحطها في ال congélateur تشد روحها 4 سوايع، 3 سوايع، ça dépend. نتوما غير تمسوها تلقاوها جامدة très bien، نحوها باش نديموليوها bien sûr، ونديروا لها glaçage miroir اللي عندي كراميل كيما راكم تشوفوا. اللي عندكم يعني تقدروا ديروه، ماشي لازم caramel. Voilà، هذه بزاف هايله. شوفوا لداخل، انا من بعد نديرها داخل، يعني نديرها في bain-marie تذوب كامل باش نكلاصي بها. Voilà، هذه هي البنات. البنات، دوكا راح نديموليوها l'entremet تاعنا كيما راكم تشوفوا بعد ما خرجناها من ال congélateur. ناخذ سيشوار، انا ديت سيشوار، اللي عندها chalumeau تقدر دير بال chalumeau. نشعلوا السيشوار تاعنا ونبداو من بعيد، نبداو نديرو هاد البنات، بعد ما نحينا le cerceau، دوكا حنا خدينا le glaçage تاعنا كيما راكم تشوفوا، le glaçage miroir اللي كنت انا ذوبتو. في ال bain-marie ونديروه كامل من الفوق. هو يمشي. Voilà دوك البنات هنا نحطها في ال congélateur تزيد تشد روحها باش يعني تشد روحها. هاي ليك البنات شوفوا l'entremet تاعنا بزاف جات روعه، جات هايلة. سيو هاد الوصفة على بالي اكيد راح تجيكم ما شاء الله، جربوها عن قناعة يعني pour les anniversaires تجيكم روعه. بارطاجيو ال maximum باش تعم الفائدة للجميع. انا درتها pour l'anniversaire تاع بنتي، ان شاء الله تعجبكم. نقول لكم des petits likes من عندكم، بارطاجيو ال maximum باش تعم الفائدة للجميع. نقول لكم مع السلامة والفيديو المقبل ان شاء الله.